مزيانين. اليوم البنات ان شاء الله غنشارك معكم مشترياتي من بيم. العروض ديال بيم كتجيبوا عرض زوين، وكنت باغا هاد الماكينة من شحال هادي وانا عيني عليها، وكنشوفها في المتاجر الاخرين وجاني الثمن ديالها قاصح، ما نكذبش عليكم. وكنقول امتى تجيبها بيم، كيقولوا تجي غاد، كنت كنتسنى امتى تجي. جات بيم، مشيت كنت انا من الاولين اللي كانوا في الباب ديال بيم، حلت عيني بات نحلم بها. خاصاني علاش؟ لان مزيان انا ما كندير لكم لا اشهار البنات لا والو، ما كنديرش الاشهارات. انا راه اغلبية ديما كنشري هادشي من بيم، وما عمرني شاركت معكم بانني انا شريت. كنحط لكم بان شنو كاين في العروض ديال بيم، ولكن ما كنشاركش معكم شنو شريت. انا بكثرة ما عجبتني وكنت باغاها، ما نكذبش عليكم، قلت الله حتى نشاركها مع حباباتي ومع بنياتي، علاش لا ما نشاركهاش معاهم. هاد الماكينة اللي ما نكذبش عليكم انا غنسالي منها، ما غنخليهاش في الكوزينة، غنخبيها على ولادي تحت الملحق ليها. انا هانتوما البنات هي هادي، راه غنفتحها معاكم. بعدا صراحة نقول لكم واحد الحاجة، راه طليت عليها غير من الفوق، الله ما فتحتها كاملة من الداخل. كنفش مشيت ناخذ من بيم، لقيت واحد السيدة جابداها باغا تشوف اللون ديالها كيفاش داير وهذا، انا طليت عليها غير من الفوق اللون ديالها، حيت فيها هذا اللون هذا وفيها هذا اللون هذا، بلاتي هذا اللون الكحل فيها هو فيها هاد لا، وفيها هاد اللون هذا، فيها جوج تاع الوان. وقلت علاش لا ما نشاركهاش معكم ان شاء الله. بسم الله. هذه ما عرفتهاش مازال فيها بحال الفرفاره، الصراحة غادي نوقف باش بسم الله. يا بسم الله، تبارك الله ثقيلة والله الا ثقيلة. هادشي مسكوتشي والله. انا هانتوما باش تعرفوا، هانتوما باقا مسدودة، ها انا غنفتحها قدامكم، ما عرفتش هادشي ملي كيتفتح. شوف عندها واحد السليك هنا، ها هو لقيتو، اجي لهنا، ها هو لقيتو. ديالها انا البويسه ديالها هادي، ما عارفاش غنفتحها معكم البنات، راه ما عارفاش حتى فين الفوق فين الوسط شنو هادشي. شوفوا كيفاش كيتفتح، دير ليها السكوتش نتوما شتي، والله ما فتحتها كي جبتها كيبقات هكا. تنفتحها معكم تنسالي ليها، قلت ونجبدها. بسم الله. هنا فين كدار تحمر فيها الدجاج، كدير فيها بزاف د الحوايج اللي كيداروا فيها. انا غنوريكم في الكطاو ديالها شنو فيها، هي الطاوه ديالها. ان شاء الله ملي غنبغي نستعملها نحمر فيها غادي نشاركها معكم، او نطيب فيها، او اي حاجة نديرها فيها، او نقلي فيها الفريت، تقلي فيها البطاطا. كتهني من داك الزيوت، واخا شوية ماشي بزاف كاع الثمن بالنسبة هو داك الثمن ديالها، راه كانت اكثر من الثمن اللي خديت بها تقريبا. واحد كيبغوش يقولوا لا، انا ما كندير لا اشهار لا والو، قسما بالله غير الفرحة ديالي باش شاركتها معاكم. ما قدرتش نقول دابا الثمن ديالها، راه الثمن ديالها معروف، ملي كتدخلوا لهذا تدخلوا للانترنت راه غتعرفوا الثمن ديالها، فهمتي؟ ماشي شي ثمن ولا غادي نقولها ولا ليها قال هذاك تقاسموا معايا 700 درهم باش خديتها. هادي راه ما عرفتش، باقي ما عرفتش شنو، واش كتحل هادشي، شنو واش كيتحل ولا شنو. هذا البنات ملي كنتشعلو بال prise، ملي كنخدموها، الصراحة غنحاول نقرب شي بلاصة نشعلها حداكم باش نوريكم حتى الساعه. ما يمكنش، ضروري خصني نشعلها حداكم، واخا ما غندير فيها والو غنشعلها. غنبعد البلاصه. هادي ملي كنخدموها كتعطينا هنايا الساعه، التوقيت ديالها، بشحال نديرو فيها. هادي كاين واحد الفرفاره ديالها، وهذه الشبكة ديالها هي هادي، وغادي نشعلها وغادي نوريكم. دابا غنخدمها هكا. صافي غنمشي لهذا حيت ملي كنكون داخل عاد صافي. دابا هي خدامه، هانتوما شفتوا هادي وقيلا غير ملي كتشعل play. هي هنا مكتوبة play، هنا M، هنا ملي كنطفيوها هانتوما كتسمعوا خدامه. صافي كنطيبو فيها كلشي. هانتي هنا دايرين فيها هنا الحوت هادي، وهنايا عاوتاني دايرين الدجاج بحال طرفه ديال اللحم اولا الصدر ديال الدجاج. انا طفيتها، نعاود نشعلها. شتي قلت لكم راه خدمت معاكم باش تعرفوا ما كاينش play. صافي هنا عندها فيها خدمو، ها هي خدامه تبارك الله. طيب كلشي هانتوما هنا الحوت، هنا اللحم، هنا كطيب فخوضه ديال الدجاج او الدجاج التحمار، كلشي ديال كلشي. هنا الكيكه كدير هنا بحال كديروا داك الساندويش، الدنجال، الفلفله، اي حاجة كطيبها، كتقلي الفريت، كلشي كديرها بدون زيت. راه عارفين الطريقة ديال البنات، كاين فيه الكتاب عاطينا كلشي فيه، كاين الكاتالوج ديالها، الكتاب ديالها كلشي كاين فيه. الكتاب وهنا كطفيها ان شاء الله. انا غير بغيت نعرف منين كتشعل داكشي. صافي هذا هو الكاتالوج ديالها، الكتاب ديالها هو هذا، وكتقراو شنو كاين فيها. المهم غنجمعو عندنا هادي هي، خدينا نحيد على هاد الشيء، نزيد بلاتي نوريك، بلاتي بلاتي بلاتي. هنا غادي تعرفوا كاع شنو كيطيب فيها. شفتي هانت الدجاج محمر، ها الفريت، اي حاجة الكفتة او تورتيه ولا اي حاجة كطيب فيها. هانت السندويشات والكيك، بانكيك، حوت، كلشي كيطيب فيها البنات، كلشي. المهم حنا والله غنجربها نشاركها معكم ان شاء الله، نبغي نجربها اي حاجة غنشاركها معكم فيها ان شاء الله باذن الله سبحانه وتعالى. المهم هذه حيدناها جانبا، والاله ديال حيد هذه حتى هي ديالها، وهذه درت عليك لان كنت واخد داك ديال البانيني العادية اللي كتغلقها هكا، راه مشاركة معكم فاش درت طاكوس كنت شاركتها معكم، وكانت خسرت ليا وكنقول غنعوضها ان شاء الله بشي وحده بحالها، ولكن مني صابت هذه جابوها حتى هي فزت بها. ما نكذبش عليك واخا الثمن غير شي شوية هذا، ولكن قلت ناخذها حتى هي. راسك ما حليتهاش، ما حليتها ولا حليتها زي هذه، انا طليت عليها من الفوق ما حليتهاش كاع. هذه ما كذبش عليكم ما كنتش غادي ناخذها، خديت هذه وخديت مع شي مسائل وجيت للدار وبقى فيا الحال علاش ما خديتش هذه. وعاود عيطت لبنتي وقلت لها تركيبي من كانت بقات وحده لداخل عندهم في السوق وخرجها مسكين الله يرضي عليها وعلينا. زعما ياك زعما شوف انا اللي خلصت. عرفتي كنضحك البنات، لقيت ال ticket ديال الخلاص حتى هي معاه لداخل، حيت هي اللي مشات جابتها، بنتي زعما اللي جابتها. زوينة واعرة صراحة، تستاهل 400 ياك، 400 درهم هادي، وقيلها 400 درهم هادي. نشوف 399، 400 درهم، 400 صافي. هادي ان شاء الله نهار بغينا حتى هي نشاركها معاكم. هانتوما انا ما كندير لا اشهار لا والو، وياكم تقولوا راه كديرنا الاشهار. هانت بغيت فيها ديكور واعر تبارك الله ما شاء الله الرحمن الرحيم، بسم الله. صراحة انا عجبتني والله، ما تشرحكم لداخل والله ما رديت ليها البال كي دايرة نشتا غير في الكتاب صافي، في الشتا كتاب وفي الانترنت شتا قيله الماركة ديالها كضحكي عليها. واخا ما علينا، علاش كضحكي؟ وخديت هاد الشبيكات، علاش كضحكي؟ وخديت هاد الشبيكه هادي ما عقلتش واش 50 ولا 50 درهم ولا. خديت هاد الشبيكات كانوا خاصيني صراحة، كنت غناخذ هذيك، عندي ديك الحمرين العاديين هما اللي عندي، وهذوك حتى هما زادوا فيهم الثمن، ملي جابوا هادو ثلاثة بالثمن مناسب راني خديتها صافي. وخديت هاد المقيله ديال البغرير كانوا جابوهم لي حتى هما من تما. عندي وحيده صراحة، ولكن خديت هذه الثمن ديالها مناسب جابوه، عندي وحده ما وخداش من بين خديتها، ولكن الثمن ديالها خديتو شوية زايد صراحة صافي. وواحد المقيله حتى هما جابو حتى هادو، لا البنات خذوهم ثقيلة ثقالين صراحة، ماشي من دوك الخفاف ولا، والثمن مناسب. هادشي اللي خديت البنات، والفرحه ديالي كاملة هي ديال هادي، تهنى من الزيت. علاش البنات انا فرحانة بها اصلا؟ القلي ماشي كان الوليدات كلشي كيتشهاو القلي، انا براسي كنتشهى هذاك القليان ديال الفريت، كناخذو كنبغيه، كيعجبني قليان الحوت وقليان الفريت. كنحاول نحيد الزيت مني كنجي للبنه كنبغيه مقلي ولا سميتو داكشي. علاش انا فرحت بهادي خديتها، كان عليا ناخذها من شحال هادي ولكن خديتها لانني اصلا فاتحة المرارة، محيده المرارة كما عارفين التصفية ما كتبقاش، داكشي باش كنتكيس على راسي. وماشي دابا فاتحة راه سنين تقريبا 18 عام، ولكن تقريبا كلشي طبيعي اللي كناخذ تقريبا كنحتفظ على راسي. الزيت البلدية باش كنطيب، والروميه كنحاول نقصها بزاف الا في القلي اللي كنديرها. علاش هذه خديتها نحيدو نقصو شوية من هادشي ديال القليان. المهم البنات ان شاء الله نتمنى نكون فتكم بهادشي، ومني غنبغي نجربها عبر الناس اللي جربوها قبل مني كيعاودوا عليها واعرة صدقات اليوم، ان شاء الله تعالى تصدق لي زوينة ونحتفظ عليها. ومبروك عواشركم وبصحتكم، وان شاء الله اللي بغى شي حاجة الله يوصلوا ليها بصحتكم وبراحتكم البنات. وان شاء الله الى فيديو ثاني. المهم انا المشتريات اللي خديت راني شاركتها معكم، كنبخل عليكم حتى شي حاجة.